السلام عليكم. كلمتين كده واحد عايز يقولهم، بس ايه يعني، يقولهم بهدوء كده وعلى بلاطة. طبعا كلنا شفنا حادثة البنت مريم او الزوجة مريم اللي هي في حلوان، اللي ايه كانت رفعت على جوزها قضية تمكين وخدتها، فراح جوزها عمل لها محضر سرقة. وبعد كده جاب ايه امه وابوه واخوه ومراته الجديدة وايه ودخلهم الشقة. وطبعا هي بقى طلعت تتخانق وطلعت تقول يا جماعه، وطلعت لايف وطلعت عملت فيديو، وشويه تقول لك بيتهجموا عليا، وطلع اخو الجدع من باقي النهارده يقول انا اخويا ما جاش جنبها، وموضوع عينيها دي هي اللي عملته في نفسها، وهي اللي كانت بتعور نفسها، وتقول ان هم ايه بيتهجموا عليا والكلام ده. وطلعت طبعا بشعرها وهي المفروض ان هي واحده محجبه. طيب انا عايز امسك النقطه يا جماعه بمنتهى الهدوء كده وبمنتهى الاحترام، في حاجه بسيطه بعيدا عن ايه موضوع الخناقة وموضوع المشكلة وهل هي غلطانة وهل هو غلطان. أنا عايز بس أقول حاجة، هو احنا برضو أنا بكرر الموضوع ده كتير والله، لأن الموضوع بقى مستفز بصراحة. كل ساعة والتانية بدل ما بنحل مشاكلنا بينا وبين بعضينا، لا بنطلع أسهل حاجة، نروح مسجلين بالكاميرا ونصور، وده يقعد يصوت ودي تقعد تهلل وده يقعد يضحك وده يقل أدبه، ومراته الجديدة تتهان والناس تقعد تتريق عليها، والناس من هيافتها يعملوا عليها ميمز. ماشي. طب ما ده الطبيعي يعني، إن الناس بقى هتاخد حياتك او مشاكلك ميمز ضحك، وده يقعد يهزر، والذكوريين او الرجاله يقعدوا يتريقوا ويقول لك تستاهل، واللي يقول لك ده كينج، واللي يقول لك ده فحل، واللي يقول لك ده بطل. والناحيه التانيه البنات تقول لك ده ظالم، انتوا شويه رجاله مفتريين، انتوا شويه ذكوريين، انتوا مش عارف ايه. طيب نرجع للدين. الدين ما قالش كده. الدين قال ايه؟ الدين قال يعني لو الراجل حس ان مراته ممكن تنشز عنه او تعصاه، يعمل لها ايه؟ يعظها. اول حاجه يعظها، يديها عظه، ماشي، بالحسنى. تاني حاجه يهجرها في المضاجع، يعني ينام يا سيدي في نفس السرير ويديها ظهره، ماشي. تالت حاجه يضربها، وطبعا ضرب غير مبرح عشان ما حدش يهيص ايه ويقول لي انت عايز ايه الستات تتضرب، لا. الضرب النبي صلى الله عليه وسلم كان بيضرب بالسواك. حلو الكلام. دي حاجه. طيب ما نفعتش نعمل ايه؟ فبعثوا حكما من اهله وحكما من اهلها، يعني نجيب حكمين يشوف مين بيحبوهم الاتنين ونجيبهم يحكموهم. انا شخصيا مثلا لو مراتي عملت معايا مشكله بعمل ايه؟ برفع سماعه التليفون اكلم مامتها، تعالي يا ماما شوفي القصه، حاضر، ماشي، او ابوها الله يبارك فيهم، يجوا، الدنيا تتحل والدنيا تهدى، احنا نزعق شويه وبعد كده الدنيا تمشي. ماشي. طيب ما نفعتش خالص، يحصل ايه؟ يحصل انفصال بالمعروف، ماشي، في امساك بمعروف او تسريح باحسان. تمام. يا تمسكها يا ابني بالمعروف يا تطلقها باحسان. الاحسان اللي هو ايه؟ لو ليها حقوق تاخدها، ولو انت ليك حقوق تاخدها. انما موضوع نجري على المحاكم ونجري على القواضي ودي تعمل لي تمكين، ما هو زوجك. انت مفكره يعني ان زوجي على ذمتي لسه جوزي لما ترفع عليه قضيه تمكين وانت على ذمته نايمه في سريره هو هيوضها ان هو يروح يبوس ايدك؟ استحاله. ما هو كل فعل رد فعل، ماشي. فقام هو عشان يضمن حقه عمل لها محضر سرقه. ليه؟ علشان ما تجيش بعد كده تطالبه بالقايمه. لما تيجي تطالبه بالقايمه ما يتقالش ان هي تبديد، ما هي عملت تمكين، يعني دخلت الشقه فهتقول لك اللي فيها ده بتاعي وهو سرقني في الايه، في العفش بتاعي. فالراجل ايه، حب يحمي نفسه، ماشي. تاني حاجة، وده يمكن محامين اللي قالوا عليه، ان معنى ان الزوج على ذمتك التمكين ده ما بيعنيش ان انت تطلع بره الشقة، لا، ده بيعني ان انت وهي شركاء في الشقة، وبالتالي انت من حقك تجيب اللي انت عايزاه، طبعا كأهلك يعني لان انت لسه على ذمته، وهو من حقه يجيب اللي هو عايزه لان هو شريك في الشقة، ماشي. يعني يجيب اهله، ابوه امه اخوه اخته عمه خاله، يعزم اللي هو عايزه، يتجوز ويجيب واحدة تانية، بل الافظع ان هو ممكن يعمل حاجة تانية، نخلي مراته الجديدة تعمل تمكين على نفس الشقة وتبقى هي وانت في نفس الشقة. ما هو القرف كتير ومسالك الشيطان كتير، انما في معروف. والافظع من ده كله بقى التصوير، اللي احنا بقى بص مرض. اسهل حاجة عندنا نصور، نقعد نصور ونقعد نصوت ونقعد نعيط، وواحده محجبه شعرها يبان، وتقعد تقول جوزي ضربني. طب العيال اللي عندكم ولادكم دول اما يكبروا يلاقوا ده وضع اهاليهم هيطلعوا عاملين ازاي؟ هيطلعوا عيال معقده، ماشي.
هيطلعوا عايشين على الفضايح. كلنا بيعمل لنا مشاكل، وكلنا بنحصل مشاكل، وكلنا ساعات بنوصل لباب مسدود او طريق مسدود، وبعد كده بنعمل ايه؟ تتحل. ليه؟ عشان ملمومه، عشان جوه بيتنا، عشان بنحاول نعمل اللي ربنا والشرع قال لنا عليه. ما بنحاولش نجري كل حاجه تصوير تصوير تصوير، ماشي، وصويت وزعيق، وكل واحد بقى يفتي بقى باللي على مزاجه. البنات متحامين ليها وبيفتوا لها، والرجاله فرحانين بالذكر وبيفتوا له. وانا بصراحه يعني الاتنين تحت الجزمه، الاتنين كان راجل ولا ست، ماشي. بس الست اكبر في الواقعه دي بالذات. ليه؟ لان هي اللي ابتدت التصوير، هي اللي فتحت الكاميرا، ماشي. كانت ممكن ترفع السماعه لو ليها اهل، اب ام اخ اخت، تعالوا شوفوا اللي بيحصل، ويجوا والموضوع يتلم. لو وصلت الطلاق تتطلق بالتراضي، لو وصلت ان هي تكمل بالتراضي، والدنيا تمشي. انما الستات تقعد تديها تسخنها، والرجاله يقعدوا يدوها او يدوها يضايقوها، وبرضه يسخنوها. ليه؟ لان هي مظلومه، فانا عايز اخد حقي، ماشي. وفي النهايه ولا انا ولا اللي علق كراجل عرف الحكايه من اولها، ولا اللي علقت كست عرفت الحكايه من اولها. فتاني بنكرر يا جماعه، ارجعوا لشرع ربنا تاني، ارجعوا للتربية تاني. الأهل يربوا ولادهم تاني، والأهل يربوا بناتهم تاني، يربوهم إن سر بيتك ما يخرجش بره أوضة نومك، ماشي. حتى لو في مصيبة، حتى لو بينكم مصانع الحداد زي ما بيقولوا، عشان ساعتها المشاكل تتحل، عشان ساعتها البيوت تعمر. انتوا عارفين الطلاقات كترت ليه؟ عشان الفضايح، عشان اسهل حاجه ان احنا نفضح بعضينا، اسهل حاجه نتكلم نخوض في عرض بعضينا. والقتل برضو نفس القصه، بسبب الفقر وبسبب غياب الدين وبسبب غياب التربيه الصح. فيعني عايزين يا جماعه نرجع تاني يعني ايه المناهج بقى، الدين وتعليم البنات ازاي يتعايشوا مع ازواجهم، والرجاله ازاي يعيشوا مع زوجاتهم، والدنيا عشان الدنيا تمشي، عشان الحال يستقر تاني، عشان البيوت تعمر تاني، عشان ما نشوفش حالات القتل اللي شغاله ما شاء الله فوق ال 30 حاله قتل في شهرين. بسبب ايه؟ بسبب الفقر والجهل والمرض. كل ده هو واحد، كل المرض واحد. فنرجع تاني للدين، وساعتها والله العظيم حياتنا كلها هتستقر وهتمشي يعني فوق المظبوط زي ما بيقولوا، ماشي. لو عجبك الفيديو ما تنساش المتابعة والكومنت والشير، واشوفكم على خير.